السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم دكتور أسامة شرف من شركة شرف لمعدات وأدوات النسيج. النهارده إن شاء الله بإذن الله هنبدأ أولى حلقات تعليم إزاي نعمل نسيج شروط على أحد منتجات نوعية دول الشريط. في البداية علشان أبدأ نخش على إزاي نتعلم نعمل نسيج، الحلقة بتاعت النهارده هنتكلم على مصطلحات النور بحيث نبقى فاهمين المصطلحات بتاعتنا، بعد كده نتكلم عليها عادي. احنا عندنا دلوقتي نول متسدي، هنعرف المسميات بتاعتنا. اول حاجه عندنا ده اسمه مكوك، يعني ممكن يكون معاك 2 3 حسب الظروف بتاعنا. الخيط اللي محطوط اللي ملفوف على النول بيتسمى السدة. ده اللي هو الخيط ده اسمه سدة. الطول بتاعه بيتحدد بناء على رغبتك في ان انت تعمل شريط طويل او شريط قصير. لما ببص على السدة بتلاقي مقسوم لمجموعتين، مجموعه متصله بالخيوط دي والخيوط دي بنسميها النير. الخيوط دي بنسميها نير زي ده بالظبط. ده اسمه نير. بيتعامل ازاي؟ ان شاء الله لما نيجي نتكلم على التسدية هنعرف بيتعامل ازاي. انا عندي سدة اللي هو لافف على النول، وعندي نير، والسدة مقسوم الى مجموعتين، مجموعه متصله بالنير ومجموعه ثانيه حره مش متصله بالنير. لما بنزل السدة او بطلع السدة بتتكون مسافه فاضيه. المسافه الفاضيه دي بنسميها نفس. المسافه الفاضيه دي بنسميها نفس. عندي صوابع النول، عندي صابعين اساسيين اللي هو صابع الشد، وده يتفك من ورا من هنا، وده زي ما احنا شايفين بيخلي السدة مشدود او متراخي، واشده تاني كده. يبقى انا عندي ده اسمه صابع الشد، والصابع ده اسمه صابع النير اللي بيتركب عليه النير. والصابع الثالث اللي هو صابع السدة اللي متوصل بالنير. لو لاحظنا كده اهو، ادي السدة اللي بتوصل بالنير بيترفع على الصابع. يبقى في 3 صوابع اساسيه عندي اللي بيتحرك عليهم النير. بقيه الصوابع كلها بتحدد طول السدة اللي انت، طول الشريط اللي انت هتشتغله. ده في هنا بيبقى الشريط المنتج زي ما احنا شايفين، بيلف تحت ويجي ويكمل لغايه ما يوصل لغايه هنا. يبقى انا عندي نول الشريط عليه بيتركب عليه النير بيتركب على السدة، بياخد جزء من السدة، طبعا بيبقى النص بالظبط. السدة هو الخيط اللي متصل اللي براكب على النول. الخيط اللي راكب على المكوك بيتسمى اللحمة. الخيط اللي راكب على المكوك بيتسمى اللحمة. تعالوا نبص مع بعض على التشغيل بتاعه. عادة المكوك اما يكون شمالك او يكون يمينك. هنعود نفسنا كده ان هو لو المكوك شمال بمسك بالسدة تحت، لو المكوك يمين برفع بالسدة فوق، اللي هي المجموعة اللي مش متصلة بالنير. هنزل تحت، بندخل المكوك، نضغط على السدة، وبعد كده بنشد الخيط ونعدي المكوك الجنب التاني. المكوك دلوقتي على اليمين، ارفع السدة، افتح النفس، ادخل المكوك بتاعي في النفس، اضغط، بعد كده اشد الزيادة، وبعد كده اخرج المكوك عندي. طبعا خطوات هنقولها تاني، ولكن النهارده نتكلم على مسميات او المصطلحات اللي احنا هنستخدمها في نسيج الشريط. بشكركم، وان شاء الله الحلقه الثانيه هنتكلم على استخدام النول وانواع الشرايط. السلام عليكم.